يا مساء الفل أعزائي المستمعين في حلقة جديدة من بودكاست حب ولا صياح. هنا المكان اللي هتبعتولنا فيه مشاكلكم العاطفية أو صياح عن علاقتكم، وهنقول لكم تعملوا إيه أو هنصيح مع بعض أيهما أقرب يعني، وهو بدل ما تصيحي لوحدك. ونبدأ بأول مشكلة معانا. واحدة بتقول: دلوقتي يا جماعة أنا أول مرة اتحط في الموقف ده. عندي بنتي مخطوبة لواحد جارنا وهما الصراحة ناس محترمين وعمرنا ما شفنا منهم حاجة وحشة وجيران من زمان. في بس طبعا، وأكيد هتقولي كارثة. بتكمل ست الكل وبتقول: بس بيفضلوا يتكلموا في التليفون بالساعات، مش عارفة بيتكلموا في ايه، وتفضل تضحك، وكل ما اقولها بيقولك ايه كده تقولي كلام عادي يا ماما. وانا الصراحة مش عارفة اعمل ايه. انا واثقة في بنتي، واثقة في تربيتها، ومن ناحية تانية قلقانة لا يلعب في دماغها. قولولي اعمل ايه عشان انا انطبعي بقلق بسرعة. هو انا مقدرة قلقك كأم طبعا، بس انتي قايلة انك واثقة في تربية بنتك، يعني انتي ممكن تنصحيها كأم انها تاخد بالها، بس من غير ما تخنقي عليها. اصل برضو احلى مرحلة هي مرحلة الخطوبة، ويا حلاوة البدايات. ورجعنا لكم تاني ومعانا مشكلة تانية من واحد باعت يقول: انا خاطب في مصر من سنة، خطبت برا مصر من شهرين. ايه ده حضرتك؟ ده زي اللي بيقولوا مظبطها برا وجوه كده. ويكمل البي ويقول انه هيتجوز وبيسأل: هل لو قلت لخطيبتي اللي في مصر هتفهم ده ولا هتفشكل؟ اصل جوازي برا مصر مش هيكلفني حاجة خالص، فده اللي مشجعني. ماما حلوة. مش هيكلفك حاجة خالص، يعني انت معلق بنت معاك سنة وهتدخلها على ضرة؟ يا راجل يا ناقص. ده خنزير على طلع خنزير. انا شايفة انك تروح تقول لخطيبتك طبعا عشان ترمي الدبلة في وشك، واتمنى برضو جوازتك اللي مش هتكلفك حاجة خالص تتفشكل. اصل اللي زيك المفروض يعيش وحيد لحد ما ينقرض زي الجاموس البري كده. لا استنوا، رايحين فين؟ احنا لسه مخلصناش. ومعانا مشكلة تالتة في حلقتنا النهاردة بتقول: هو أنا كنت عايزة أفضفض شوية أكتر من إني أخد نصيحة. أنا منفصلة وتعرفت على واحد، وهو إنسان محترم جدا ويعرف ربنا وكل حاجة. المهم اتكلمنا شوية وحبينا بعض جدا، وهو كان قايل لي إنه منفصل عن زوجته. بس بعد فترة كنت كل ما أكلمه ألاقي تليفونه مشغول أو ما بيردش بالليل. حسيت إن في حاجة غلط. واجهته واعترف إنه منفصلش ولسه متجوز ومراته مش بتخلف، وهو عايز يتجوز تاني علشان يخلف. فأنا بعدت عنه بصراحة. وبعد فترة أمه كلمتني وقالت لي إن هو وزوجته في مشاكل، لأنها كانت مفهماه إن هو اللي مش بيخلف، ولما راح عمل تحاليل واكتشف إنه سليم عايز يطلق، والوقتي بقى عايز يتجوزني أنا. فدماغي وجعتني بصراحة من التفكير وحاسة إني بخرب بيت. بصي، هو بما إنك بعتة وإنتي مش مستنية نصيحة فأنا مش هنصح، وباين من طريقة كلامك إنك فاهمة ومحددة موقفك كويس. وطبعا مش محتاجة الفت نظرك إن هو في الأول كدب عليكي، واللي كدب مرة بيكدب 2 و3 و10. ده انت مدقدق بقى في شغلانه يعني وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. ما تنسوش تشاركونا رأيكم ايه في المشكلتين، أو بعتولنا على اللينك صراحة لو عندكم مشكلة. واستنونا في حلقة جديدة من حب ولا صياح. باي.